السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شحال هادي ما هضرنا، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وكلشي مزيان. والسنة بدات عندكم مزيان كيف ما كنتمناو جميع. الوغ على بركة الله اون فا كومونسي هاد لا فيديو اناليز اللي غادي نحاولوا نشوفوا فيها بليزيور اكسيون. ان فيت سي ليكيفالون ديال ديك لا نيوزليتر اللي شحال هادي ما صيفط لكم، جو مون اكسكوز. دونك او ليو دو سا جي ديسيدي نلي نديرها فيديو بارطاجيها معكم وفيها ان بون نومبر ديال لي زاكسيون. La seule حاجة اللي غادي تكون ان بو ديفير سي كو جيتيليز مي بروبر غراف، ما غاديش ندير غراف خاوي نبدا فيه. دونك لي غراف راهم شوية غيكونوا سورشارجي ونحاولوا نقراوهم. راه جي با في ميم با في لو تور ديال لي زاكسيون، يعني غادي نبداو نتموا غادي ان شاء الله الرحمن الرحيم. دونك هذا اول حاجة. او افون مون دو كومونسي الفيديو غادي تكون شوية طويلة، دونك سمحوا لنا. مي جو فولي اوسي بارطاجي معكم لو فيت كو je suis un peu plus actif depuis le début de l'année sur Instagram. Donc je partage des choses بحال مثلا اليوم السبت في الليل درنا واحد اللايف اللي كان زوين على الموضوع ديال على المشاريع ديال جينيراتريس دو ريفوني، حاجه مشروع اللي كيدخل مدير الدخل اللي تقدر دير جانب الخدمه ديالك، وكان تري انتريسون. دونك جو فوز انفيت واحد ترجوانيو لا باج اللي هي ياسين تيري بارتلويت مجد الله. دونك ياسين تيري مجد الله. بون ديك الساعه غادي تلقاو، واللايف راه جو بونس راه هو الاخر واخر واحد كاين هنايا. دونك هذا لو بروميير بوين. دوزيام بوين اوسي، هذا اوسي جي كريي اون باج فيسبوك سميتها انفيستي اون بورس ديالنا، اللي فيها اونيكمون دي زاناليز، ما فيها حتى حاجه اخرى من غير دي زاناليز. دونك يا دي زاناليز ديجا حطيت جو بونس 3 ولا 4 دابا. دونك افيك ليكسبليكاسيون شنو كاين. دونك ما تنساوش ترجوانيونا في انفيستي اون بورس، تخليو لي كومونتير ديالكم الى شي حاجه بانت لكم ما هياش، ولا بغيتو بلوس دو ديتاي بارابور شي اكسيون ولا شي معلومه. دونك فوالا لو تيتر ديالها انفيستي اون بورس كلو كوم سا ان شاء الله. on va voir الناس اللي sont beaucoup plus actifs في فيسبوك كونوا قراب ليهم تا هما. او لا ديغشيغ شوز اللي غادي نقول لكم، طولت عليكم في هذه المقدمه قبل ما نبدا، هي لا فورماسيون ديالي اللي كندير بي في سي اكسبير، اللي مازال خدامه، الناس مازال كيتفورماو معنا اي تو، وكل سيمانه عندنا ناس جداد اللي كيرجوانيونا. دونك سي اوفير، اللي بغى يزيد يتقيد معنا مرحبا، يا اوكان سوسي. غادي تلقاو لو لين ديالها بيان سور كوم دابيتود، راه كاين مباشره تحت الفيديو باش اللي هو باش تدخل لهنا وتشوف كاع البروغرام، تشوف اللي بغيتي. دونك البروغرام ها هو كومون سا سباس تو. كونتاكتي موا ديريكتومون كاريمون كاع في انستغرام فيسبوك ولا في سميتو باغ ايميل info@yasinmajdoula.com info@yasinmajdoula.com. دونك باش نعطيك المعلومات اللي كنت بغيتها. سيسي دي نسدو هاد البوان اون ديماريو لي زاناليز ديالنا. دونك اون تيت دو ليست اشنو غادي نشوفو؟ غادي نشوفو جيت. الوغ بلا شك جات راكم باقيين عاقلين على واحد الكانال اوسي اللي تراسيناه من هاد الموفمون هذا، ياك تراسيناه دق، واللي هو تقريبا لعبناه فيه هنا، قصنا هنا. دونك سان كانال اللي كي كونفيرمي عنده 3 امباكت في لو با، بلوز او موان 3 امباكت، هي كنفتناو عندنا رجعنا 3 امباكت في الهو. دونك هذا كانال حقيقي، الي فور. طلعنا نزلنا. اشنو واقع هاد السيمانه بالضبط؟ كيسكون غوماركي من بعد واحد المنحى تنازلي دوبوي اوت تقريبا، دوبوي لو 30 اوت حنا جايين جايين نازلين حتى اننا كرينا كاع، نقدروا نقولوا كرينا واحد لا لين دو توندونس حتى لهاد الاسبوع هذا اللي كانت لا كاسير ديال هاد لا لين دو توندونس، ومباشره نزلنا كونفيرمينا شويه. النهار الثالث درنا ان كاب هو كبير، هرسنا به لا مويا موبيل 50 وهرسنا به لا مويا موبيل 200، وكان عندنا ان فوليوم انتريسون. هذاك سميتو ديجا الاغ سي تا هو اوسي، المهم كلشي اوسي. واللي انتريسون سي كو هادشي جا مباشره من بعد خرجنا شويه من تحت الكانال فديمارينا هاد لاز. مالوغوزمون الجمعه درنا اون موفيز بوجي، يعني مشينا اون اوفير 261 وعاد رجعنا ولا 262 اكزاكتومون 262. ايوا نسمينا راجعين، سكي ني با ان بون سين، يعني بوتيتر اون كوريكسيون افون دو كونتينيي لا هوس. جينيرالمون هاد الطلعه هادي فاش فكرتني في لا بيريود اللي كانت عندنا العام اللي فات. ها هي واحد 3 بوجي كانوا جاو اللي تا هما كانت ديك الساعه نيفو، كنا واحد ستاغناسيون عجيبه بوندون من بعد لا شوت ديال كوفيد. دونك ها هي لا شوت كوفيد طاح، بقينا مستاغنين.
هذيك لا ستاغناسيون حتى جينا في تقريبا اخر شهر 12 اي باخ اون ديماري واحد لاكسيليراسيون. قدرنا نشدوها دي فوا هنا، ولكن عاوتاني ملي بدات نازله مشات بقات نازله حتى خرجت لي ريزولطا كاع فاش كانوا خرجوا لها لقايتو. دونك هاد لاكسيليراسيون سي ان اكسيليراسيون ا مون افي اللي كتوقع في الجيت شاك فان داني. فيو كو شهر 12 ما كانش هو هذاك العام، فتعطلت شويه جات حتى شهر واحد اي اون كومونسات لاكسيليراسيون. ماتنون الا تبعنا الكانال فكيدينا حتى تقريبا 314 300 وشي حاجه كومسا. المهم اون ديباس لو ديرني بلو اللي هو 305 باش عاوتاني تكون كوردوني مع دوك لي ريزولطا ديال والو ديالها ديال دابيتود باش تمنازنا مع راساتها. دونك هذا هو فوالا هذا اللي كيبان لي انا بوسيبل يعني. وفي هذا الموفمون هذا بيان سور تقدر تطلع وتهبط تطلع وتهبط تطلع وتهبط. هنا ديجا راه كاسات 3 سيمانه تلات واحد الكاب بالنسبه لي يعني. سي ان كاب دو روبتور هذا يعني سالينا الموفمون بيسي ولا بروف انه الغد اللي درنا هذا الكاب درناه افيك فوليوم و بون اكسيليراسيون. ولكن هاد الشمعه هادي بحال هكا بهاد الكونفيغوراسيون هادي ما كتكونش زوينه بزاف. صافي دير بوتيت غادي نعاودو ننزلو شويه ساشون كو لو كور مازال الموين موبيل باقيين مقلوبين مازال ما تقادوش. دونك جو بونس كلشي هبطه عاد نزيدو نطلعو. هذا هو اللي كيبان لي انا في هاد الساعه سميتها هذا. اتونسيون 273 اتونسيون 256 هنا. دونك هادو جوج ديال لي نيفو يفو فيغ اتونسيون. سي هادي ريزيستونس هنا وهادي ما جو بونس قدم منها شويه. فوالا سي ان بو بلوس انسيان. دونك فيت اتونسيون لهاد لي دو نيفو. الو هذا ما كان في الجيت اون روغارد شي حاجه اخرى. فوالا هذا راه داكشي اللي انا متبع. دونك ملي كتشوف غادي تشوف فريمون اخر وحدين طليت عليهم هادو. كتشوف هنا راه دوبوي لو 10 جونفيي ما موديفيت هاد لا هنا 5 جدون هنا 27 ديسمبر. دونك هادو ما شحال هادي ما سميتو ما قصتهم. بون هذا الاخر اللي شفت النقل جي في اون كونفيغوراسيون مزيانه اللي هي بدات من هاد ديجا اون كوريكسيون. فوالا لا ميم كوريكسيون كاينه بالار اس سي وكانت باينه حتى في الام ا سي دي. ماتنون الار اس سي عطاها كاسور وعطاتنا الام ا سي دي كروازمون اوسي وهنا كاسينا ايفيكتيفمون. وكانت عندنا لا موين موبيل هنا في 50 وكاسيناها حتى هي فتنا اللي غوبريزونت هاد 36.40 كاسيناها. ماتنون سي فري ما كاينش بزاف ديال بشويه الفوليوم مثلا نهار الجمعه ما كانش الفوليوم كاريمون. ولكن راه حنا مازال كنبقاو غاديين اوسي من هاد لا كاسور. سو بو تكون شي هبطه على هاد لا ريزيستونس افون اون فري اوس. وي il faut aussi faire attention il faut faire aussi attention انه كاين دي زوردر. كاين جو بونس ان اوردر كبير هنا في 40 اي لوجيك محطوط في سميتو نيفو دو. المهم il faut faire attention الكارني دوردر. il se peut que كاينين هنا دي ريزيستونس كاينين دي غروند ما هنايا خاص دوك لي غروند ما يتكونسوماو باش يكون لو موفمون اوسي كلير. مي لا كونفيغوراسيون تيل كيل راه مزيانه. هاد الجبده مبغاش يتحيد تاك. فوالا دونك عندنا عاوتاني كان عندي واحد لا ديفيرجونس اوسير هنا هي اللي خلاتني ثاني شفت هذا. Les moyens mobiles 200 راه بعيدة ها هي on est au-dessus de la 200. C'est le secteur automobile يعني on peut se dire que les résultats vont être positifs العام. ils avaient déjà déclaré واحد 50% وقيله ديال à fin septembre ديال chiffre d'affaires de supplémentaire. je pense que على غرار طول مازال تقدر تزيد قدام. كاين واحد ان سور دو كانال اللي يقدروا انونسيو غير بهاد لي دو بوين مثلا. ملي كنحطو هنا ملي كنطلعو هنايا كيعطيني راه نفسو هنا اللي قاس. دوكو جو بونس كو هاد لو كانال الى دو سونس نقدروا نمشيو بحال هكا 44 ولا شي حاجه ان بو بلوس. ما نساوش ان دابا لو نيفو اكطويل سي اون ديرنيير ريزيستونس اللي كنا اون ريزيستونس تاهي اللي كنا فيها وقفات الكور اللي هي في 36 اللي هي نيفو 37 اون فيت 37 اكزاكتومون. دونك كاين فيها ما يتقال غا هو خصها شويه لي فوليوم. خصها لي فوليوم مازال ضعاف بزاف. ميد بيبر او ميد بيبر سي اون اكسيون اللي انا داخل لها. دونك الجوجمون ديالي يقدر يكون شويه التيري. فيغ اتونسيون توت فوا ابري لا شوت اللي كانت هنا كان هاد لو موفمون اوسي الاخر. لوبجيكتيف انا دخلت فيه على اساس لوبجيكتيف اللي نوصلوا ليه هو هاد
27.81 90 اللي كيغوبريزونت هاد لو هنايا. قدر غادي دير فيها الدوره تما، المهم دارت الدوره قبل. هذا ما كان جي غالي شويه، جي سولاجي ما بوزيسيون، قسمناها شي شويه افيك ان كا. وغير هو شنو وقع، كنت كاساتني لا موين ام 50 مزيان، دابا عاوتاني كاساتها لاباس. هذا سي با ان بون سين، اوني توجور او دسو ديال لا ام 200 سي بيان. الRSI مازال اشتر غادي في الموفمون اوسي، بون بلوتو ماشي اشتر مي غادي في ان موفمون اوسي، مازال ما طحناش على هاد اللي تحت منه باش نقولوا راه حنا في لاباس. طون الا درنا ليه لا ريزيستونس ديالو حتى هو تراسيوه مزيان. دونك هنا كنت دخلت على اساس هاد لاكسيليراسيون، هنا كاسور ديال سميتو، ولا كاسور ديال هاد لا ريزيستونس، لا ديرنيير ريزيستونس ديال الRSI اللي من هنا وهنا ايتو. الوغ علاش جو ريست بوزيتيف على سميتها، الا درنا ديك لاناليز اليوت، اليوتيزم عليها ابليكيناه، دونك غيكون عندك بروميير فاغ هنا، دوزيام فاغ، لا دوزيام، لا تروازيام، لا كاتريام، لا سانكيام. ابري هذا نورمالمون كتجي اون كوريكسيون سور لا باز ديال 3 فاغ ا بي اي سي. فهذا كيخلينا نقولوا في لو كونتكست لا تكستور، لو كونتكست اللي واقع دابا في العالم على قدو، ولي زانونس كون كوا راهم كاين بزوان في البابي وكاين هادشي ما عرفتش باش غادي يخرج، لان يفو فيغ اتونسيون سي اون انتربريز سي ديفيسيتير عاوتاني ما نساوهاش. فهنا on peut se dire qu'il y a peut-être quelque chose, il y a une nouvelle vague اللي تقدر تبدا مثلا، une nouvelle vague تيب مثلا ها هي ضربنا لا فاك الاولى الثانيه، نقدروا نمشيو للجوج نعاودو نطلعو ونمشيو لهاد لوبجيكتيف ديال 36 اللي كنت جبتو جو بونس من هاد لو موفمون هذا، من الكوريكسيون ديال هاد لو موفمون هذا، ليكستونسيون ديال هذا هو باش كنت جبنا 36 هذا، واللي كيغوبريزونت جو بونس شي حاجه اونسيان اوسي. فوالا شي حاجه اونسيان هنا. دونك فوالا سي اون اونسيان ريزيستونس بيان سور. هذا هو المعنى علاش انا دخلت في هذا. جو بونس هذا سا ريكونفورت انني ملي كندير اليوتيزم هنا، جو مو دي كو بوتيتر اون اي اون ديبي ديال اون بروميير فاك، وانا راه غتكوريجي باش تكمل دير لا فاك الثانيه ديالها. دونك هذا ما كان في ميد بيبر، جو ريست بوزيتيف فيها الصراحه. واخي كان اون غروس فونت هاد لي دو ديرنيير سيونس، مي à suivre, mais paper à suivre de près. Après mes pépettes, tank, نشوفو ستروك. بيان سور ستروك كانت علقات التعليقه الكبيره، الا درنا سميتها لو روتراسمون ديالها كانت كتعطينا 41 و41 سو ما دابا راه ولا واحد، الا تراسيتي ل 41 دابا راه تقريبا نقول ريزيستونس سيبور نيفو كلي تري امبورطون، دابا راه كي شاد وفيه نقولوا لنا فيه لاصاكا هادي نديرو بالاحمر. دونك هنا كيوقع الفوليوم على هاد لو نيفو ديال 41 ايفيكتيفمون. الا شتي حنا في النهار رجعنا عليه وعاودنا عاوتاني طلعنا، مي حتى هاد لو نيفو اللي حنا فيه دابا هنايا، هاد لو نيفو اللي حنا قربنا ليه واحد لازون هنا صغيره، واحد لازون ضيقه ولكن راها قبيحه، ديال ما بين 43 فاصله شي حاجه اي 44. دونك هاد البلاصه هادي فريمون قبيحه، كاينين فيها كيبانو فيها دي زوردر. انا جو بو فو دير اني جو سوي لاكسيون، انا كنت كنسويفي هاد لو تريونغل ولا هاد لو فيزا اللي كان باسي هاد الساعه. ملي خرجنا جي في بيتيت اونطري وكنتسنى مازال باش نكونفيرمي. وبالنسبه لي هذا هو لو شيما ديالي، الا ديمارات لان هي ملي كتاكسيليري لان فيها غير فيها الفانت، فتقدر تمشي حتى ل 61 الا ديمار. بالنسبه لي سي ان اكسيلون تريد فيو ان سميتو لو ريسك ريورد ديالي ولا الريورد ريسك ديالي قليل بزاف، كبير بزاف في هذا لو سونس هذا. دونك هذا علاش انا مقبلها. effectivement كانت اون كاسور ديال ار اس سي، كروزمون اوسي في الام اس دي كو دي سينيال بوزيتيف. لي مويان موبيل فين باباهم كاع شنو متالفين ما تتراساوش. دونك لا 200 ها هي وسميتها on a déjà fini la rouge. Oui, ils sont bien orientés. Donc la plus court terme فوق هذاك راه جوستومون فوق من الروج راه حتى هو هنايا. دونك سي ان بو سا on a cassé la moyenne mobile ديالنا الحمراء 50. نورمالمون راه حنا مزيان. باقي عندنا مشكل واحد هو هاد لي فوندور كي اكزيست في هاد لا زون هادي avec des grands volumes qui font peur aux gens. donc مازال ما
مازال ما تلونسات شي هربة بحال هادي اللي واقع دابا مثلا في دي ال ام، مي اون فوا تلونسا سا فا بروندر دو ليلون، لقيت الناس دخلوا كلاو فيها الفلوس مزيان هنا، بيان سير اللي دخلوا هنايا وطمعوا كلاو فيها العصا هنا، مي بون سي سا عاوتاني لا بورس. الوغ اون كونتينيو. Bon, hop, attends, save. Qu'est-ce que je vais voir après? Stroke. ADI. ADI حتى هي فيها واحد لا لين دو سيبور هنا، لا لين دو ريزيستونس هنا كاسيناها، ولكن لا كاسير ديالها كيفاش دات بقينا تنلعبو على داك النيفو 39 تنمشيو تنحاولو نديرو شي حاجه ولكن كنرجعو. الوغ بوغ ساسيوري ان ما تقولكمش ADI فو ساتوندر خصها تسنى تفوت 40.5 افيك فوليوم وتكون لا بوجي فيرت ديالنا تكون اون بوجي دو كونفيرماسيون هنا، ديك الساعه تو سور انك تو كاسي كاع لي مويان موبيل. شوف هنا شنو مجموع عليهم، مجموع عليه 50 و 200 قدامك في هاد البلاصه هادي فريمون لا ريزيستونس. دونك عاد عندك عاوتاني tu peux considérer هاد لو كانال هذا اللي درنا فيه دوز امباكت من الفوق دوز امباكت من التحت. ايوا هاد الكانال هذا رحنا للتحت ديالو تحت منه، الا هرسناه وزدنا كونفيرمي هرسنا 40.50 فنقدروا نمشيو للفوق، نقدروا نمشيو للنيفو 50 مثلا، اللي زعما صافا ايتر تري انتريسون لنا بزاف الاخوان مازال واحلين في سميتها في ADI. دونك سي ان بو لو مو، مي il faut vraiment le confirmer, il faut attendre لان راكم عارفين ليموبيليا كيتقلب في ساعته ويطلع في ساعته، دونك il faut faire attention. فين بوصيت. الوغ لا كتشوف لو شيما تاعي نفس الشيء، فيني بوصيت خدمتها بسميتو بليليوت. لا بروميير فاغا هي كانت فيها اون اكستونسيون دونك طاق، لا دوزيام هي هادي، اي لا تخوازيام لا بون لا بروميير فاغ بون لو بروميير موفمون دوزيام تخوازيام كاتريام سانكيام لا كوريكسيون اون ا بيسي كوريكت، من بعد تلونسي سيكل جديد. وهذا رانا كنت بريزونطيت هادشي قبل، هادشي اللي زرق درتو قبل في هاد النهار هذا. دونك ابخي كانت عندنا هنا عطات لو سينيال في هاد النهار هذا اللي هو كان لو 31 12، انا درت جو بونس لاناليز هنا ابخي. دونك مشات ايفيكتيفمون قبل ما توصل لهاد لا ريزيستونس اللي كاينه هنايا، لان واحد لا ريزيستونس عاودت هبطات. ا مون افي غادي تزيد تهبط حتى تمشي لهاد السيبور هذا اللي كاين اللي هو 142 افون دو بروندر عاوتاني لو موفمون اوسي، وعاوتاني تعاود تكوريجي شويه وتعاود تطلع. بون هنا لي نيفو يسون با انكور زعما على avec exactitude هادو غير représentatif. مي كيما بون جافي بريفو انها غادي تزيد تهبط شي شويش، رجعت اون فات على لي مويان موبيل 50 ديالها وطاحت تحت منها. دونك عندنا هاد لا ريزيستونس هادي اولا لو سيبور هذا اللي كاين في هاد لو نيفو القديم اللي كان هنا، لوفيرتور تما 142.5 كوم سا. فو ساتوندر انها تقدر تنزل حتى لهنا، يفو فيغ اتونسيون، يفو فيغ زعما لو سويفر، تقدر تكون عندنا اون جولي ان جولي rebond هنايا، ديك الساعه نقدر نلعبوها. Bien sûr, il faut faire attention, c'est une petite action. Je sais pas, je pense pas qu'ils sont là. RSI هرس السيبور ديالو كي ني با بون سينيال باش نتعرفوا. باغ كونطخ الاي ام اس دي مازال كاين ولي فوليوم هابطين دوبوي كو بدينا الهبطه، سكي نورمال. هذا ما كاين في فيبوناتشي امون افي. لا سورتي من هاد لا كاسور ديال هاد لا ريزيستونس، ودابا تقدر كاع هاد لا ريزيستونس تقدر اسمح لي. دونك هاد لا ريزيستونس فين هو ليليمون الثاني ديال وي سي سا. نقدروا كاع دابا نقادوها هنا فهمتي، باسكو دابا عرفنا لو نيفو بلو، نزيدو نقادوه هنايا كوم سا لا كاسور ديال هاد لو نيفو هذا فا اتر انتريسونت. لا كاسور ديال هذا فا اتر انتريسونت، فو فيغ اتونسيون هاد لو نيفو. دونك هاد الضربات هادي الا كاساتها راه كاين ما يدار، كاين ما يدار دون لو سونس وين تقدر كاع تراسيها بان تريونغل هاديك الساعه. تاك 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 اي تاك، الا كان هرستيها راه تقدر تعطيك شي حاجه هنايا. يبس بون شي حاجه مزيانه اسي انتريسون. المهم ان بون تريد كوم دي، مي تبان ليا فيه سي كومبيان دو هنايا 44%. مي بون الى عطاتك 21% راه مزيان. هذا ما كان. دونك سا سيتي فيبوناتشي.
فيبوناتشي فيني بروسيت إنسانة نشوفو لا إنسانة حتى هي شحال هادي ملي شفناها جو رابيل سيليغراف ديالي زعما باش سويفيت ملي دخلت وخرجت على ليبوك راه باقي هنا هي لي غوسيير هنا عطات هاد الموفمون اوسي تري كليرمون تكنيكمون هاد الموفمون اوسي تعطى مزيان تعطى تقريبا باش نعطيك لا كونفيرماسيون ديالتو هنا في هاد لا جورني هادي ملي كانت كلوتورات ا 17.29 la dernière cotation ديالها 18.97 donc effectivement c'était une bonne opportunité وهاد النهار الاخر كانت une excellent هذا الفوندردي هذا ما شفتهاش excellent volume avec واحد l'accélération ولكن شوف عندنا هنا une résistance une vraie résistance منين جاية